السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اليوم الاثنين 21 سبتمبر 2020 le cabinet à la coach vous propose ou vous offre واحد le cycle واحد le mini cycle de coaching اللي l'objectif ديالو هو كيفاش نديفلوبيو la psychologie positive ديالنا c'est-à-dire النفسية الإيجابية اللي بغينا نقولوا. Donc voilà, donc le cycle il est sous forme d'un défi واحد التحدي اللي غادي نديروه كاملين على نفسنا لمدة 5 أيام ابتداء من يوم الغد إن شاء الله. دونك قبل لا نبداو التحدي يعني جو في فو فير اون بتيت انتروداكسيون اللي غادي يعني لا باز ميم ديال لي زاكتيفيتي كي فون سويفر ان شاء الله هو اننا نكونوا قادرين نفرقوا بين لو بونور و لو بيان اتر، بين السعاده وبين الراحه النفسيه. فوالا دونك الراحه النفسيه ان فيت هي واحد المجموعه ديال الاشياء ولا تاع لي زيليمون اللي تتكون لنا هذه الراحه النفسيه. يعني حتى نكون نعطيكم نحاول نقرب الصوره ببعض الامثله. يعني حتى نمشي ندير مثلا جو موفر مساج ولا شي حاجه في سوان كوربوريل باغ اكزومبل، هذه تعطيني واحد الراحه نفسيه. دونك حتى بوتيتر نسافر دونك تعطيني واحد النوع من الراحه النفسيه، نكون مع دي زامي ولا مع لا فامي تعطي واحد الراحه نفسيه. يعني هما هاد الحويجات اللي تنكونوا المجموعه ديال الحويجات اللي تيكونوا مومونطاني، يعني هم عندهم بدايه وعندهم نهايه، اللي لاكومولاسيون ديالهم تعطي واحد البيانات جينيرال بيان سور. داكوغ دونك فوالا دونك هادو امثله باش كما قلت نوضحوا الصوره نوعا ما من ناحيه لو بيانات سكون ابل جينيرالمون لو بيانات. داكوغ الوغ دان نوتر كوتي عندنا لو بونور، عندنا السعاده. الوغ السعاده هي مجموعه ديال الاشياء، مي يعني لو بيانات بيان سور سا كونتريبيو في لو بونور، ولكن اللي بغيت نحدد هنايا يعني الفرق بيناتهم الاساسي إلا كان لو بياناتر سي ان ايتا مومونطاني اللي عنده علاقه بالاشياء في الوقت الوقوع ديالها. دونك السعاده هي سي ان ايتا دورابل، هي حاله دائمه اللي تجي يعني بواحد المجموعه ديال المجهودات. فوالا دونك يعني ما غاديش يعني السعاده يعني ستامو اللي تيجي يعني لو بونور كلشي تيقلب على لو بونور ديالو، يعني ستامو اللي تيجي ا غوش يا دغوات. Mais يعني le bonheur bien sûr c'est un truc qui est très personnel، يعني subjectif، يعني جد شخصي وذاتي. يعني الحاجه اللي دير لو بونور ديالي انا تقد ماشي فورسيمون هي اللي دير لو بونور ديال الاخر. alors من هذا الباب هذا كما قلت لكم نورمالمون يعني هذا لو بوتي سيكل ou bien le mini cycle ça va être sous forme de défi. هما واحد المجموعه ديال لي زاكتيفيتي اللي غادي نبوبليي شاك جور، اللي غادي يكونوا كما قلت على مده 5 ايام. فوالا دونك كل نهار نحاولوا نهزوا لو ديفي، نحاولوا نكونوا اجور مع لي زاكتيفيتي. يعني لوبجيكتيف جلوبال هو اننا ماشي غادي نخلقوا السعاده، نو با دي تو، مي سي جوست اننا غادي نديفلوبيو، غادي ننميو القدره ديالنا على خلق السعاده. فوالا دونك حيت اتر اورو راه بزاف ديال الحاجات سي ان طرافاي سور سوا، سي بزاف ديال الحاجات اللي تتكون باش كون اريف فريمون هذاك لو بونور بحال اللي حنا اون لو ديفيني كما قلت دون مانيير بيرسونيل اي سوبجيكتيف. D'accord. Alors, mais ابتداء من غدا ان شاء الله des petites activités chaque jour une activité. L'objectif c'est de développer ديك القدره ديالنا على يعني pour être dans ce qu'on appelle la psychologie positive. لانه هنايا كنا يعني certes le bonheur est subjectif et personnel، مي كنا غادي نكونوا متفقين على نقطه واحده وهو انه ما يمكنليش نهضر على لو بونور الا ما كنتش في واحد النفسيه ايجابيه. يعني تنشوف الايجابيات اكثر من تنشوف السلبيات. يعني لو مود دو في ديالي انا تيكون يعني بوزيتيف، يعني داير فيغ كل ما هو ايجابي اكثر من ما هو سلبي. يعني المشاكل يعني يعني ما تنظنش انه يمكن ندوزو نهار بدون مشاكل، سا جو كرو با. داكوغ يعني ما غير يعني لوبجيكتيف سي كون نقللو ولما لا نحيدو كومبليتمون دوك الكلمات اللي ولاو تيدخلوا في جميع لي كونفرساسيون بحال لو ستريس، بحال
يعني voilà surtout le stress يعني أنا ولا تنقولوا le stress جميع les expressions tu me stresses il m'a stressé j'ai beaucoup de stress c'est stressant يعني كاع لي فورم ديال لو مو كاملين تنستعملوهم نقدروا نكونوا يعني في اليوم واحد عده المرات. دونك هنايا كيفاش غادي نديفلوبيو هذيك لا بسيكولوجي بوزيتيف هو اننا اون فا ديمينوي هاد ليوتيليزاسيون ديالنا لهاد لي تيرم من هاد القبيل هذا ولما لا نحيدوهم كاملين لانه لو بونور السعاده هو سي ان ايتا دورابل حاله دائمه اللي تنكون حطيت فيها واحد الحياه سور ميزور كي مي كوريسبون بيرسونيلمون واللي ينقص فيها لا سوفرونس يعني الالم الشكوى وهذاك الاحساس بلو ستريس. دونك ما نطولش عليكم اكثر من هكا ونقول لكم à demain inchallah. Voilà donc pour l'activité numéro 1. Alors ciao.